ممكن سؤال عن الحشد الشعبي، هل ان الحشد الشعبي يعني له ميزه يعني في روايات انه عنوان الظهور، هل يعني له دليل على هذا الحشد الشعبي او ليس الادله على ظهور هذا الحشد الشعبي؟ الحشد الشعبي هو ضمير الشعب العراقي. الحشد الشعبي نخبة شباب الشعب العراقي. الحشد الشعبي نخبة الممهدين للإمام المهدي سلام الله عليه. هذه الطاقة لما يجي الإمام اللي يموج العراق من أقصاه إلى أقصاه، من اللي يكون حواليه؟ جيشه الحشد الشعبي يا أخي الكريم. نعم. الأخ أبو حيدر تفضل. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام يا هلا. شيخ انا عندي سؤال محيرني بس دائما بسأله واحد يعطيني الجواب الشافي. بالنسبه للشعب العراقي انا اريد رايك الصريح فينا، واذا كان رايك ايجابي ليش احنا انتخاباتنا افرزت ناس مو مستوى المسؤوليه ومو مستوى ناس تقود الشعب؟ شنو السبب؟ هل الخلل بالشعب العراقي افرز هيك ناس نتحمل احنا هيك مسؤوليه؟ احنا مستعدين للامام، مستعدين له، احنا كقاعده مستعدين له. اذا كان ايجابي ليش احنا افرزنا ناس مو خوش حكموا؟ ليش؟ هذا اشكال صحيح. شوفي، رأيي فيكم ايجابي لكن نقاط الضعف الموجوده. رأيي فيكم ايجابي لان منكم انصار الامام المهدي سلام الله عليه، لكن نقاط الضعف الموجوده وانتم جاي تجربون خطأ وصواب. ووقعت بهؤلاء أحسنت الظن فيهم لأنه ما تعرفوا تجربتكم السياسية قليلة وما حققتوا. الآن لازم تدققون وتحققون وما تنتخبون واحد إلا مشهود له 100%. يلا تجيبونه حتى تجيبون 70% من الزينين، لأنه أنتم على حسب هذا بس سوى تبليغات، وهذا عنده جماعة منتخب منهم، وهذا ابن فلان، وهذا صاحب فلان، فأخذتكم العاطفة في اختيار الأشخاص. ما لازم تأخذكم العاطفة في اختيار الأشخاص أبدا. مثل التقليد والحكم الشرعي لازم تدققون به، تسألون العلماء، المرجع، تصرون على المرجع يعطي رأيه بالأشخاص، ما يتدخل. أعطينا رأيك. إذا ما تعطي أنت رأيك خلي معتمدين يعطون رأيهم بالأشخاص. شكرا يا أخي. نعم.